السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله أكمل مع حضراتكم جمع القرآن الكريم بالقراءات السبع من طريق الشاطبية. سورة الرعد آية 5. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعجب فعجب، الباء المجزومة بعدها الفاء، بيقرأ بالإضغام أبو عمرو وخلاد والكسائي والباقين بالإظهار، وإضغام باء الجزم في الفاء قد درس حميدا. قولهم أإذا، ميم الجمع اللي بعدها همزة قطع بالصلة المشبعة الورش، الصلة مع الكسر والتوسط لقالون، الصلة مع الكسر فقط لابن كثير والسكون للباقين، والحمزة في المفصول التحقيق والخلف السكت، وصل ضم ميم الجمع قبل محرك دراكا، وقالون بتخييره جلى، ومن قبل همز القطع سلها لورشهم، وأسكنها الباقون بعد لتكمله. ترابا أئنا النقل لورش، السكت لخلف، التحقيق لحمزة مع الباقين. وحرك لورش كل ساكن آخر صحيح بشكل الهمز واحذفه مسهلة، وعن حمزة في الوقف خلف، وعنده روى خلف في الوصل سكتا مقللة. أإذا أئن الاستفهام المكرر، هيقرأ ابن عامر أإذا بهمزة واحدة على الإخبار إذا. الشاطبي رحمه الله بيقول: وما كرر استفهامه نحو وإذا أئن فذو استفهام الكل أولا، سوى نافع في النمل والشام مخبر. إذن هيقرأ ابن عامر إذا بهمزة واحدة على الإخبار والباقين بهمزتين على الاستفهام، وهيقرأ نافع والكسائي إن بهمزة واحدة على الإخبار والباقين بهمزتين على الاستفهام. ودون عناد عم في العنكبوت مخبرا، وهو في الثاني أتى راشدا ولا. وعلى قراءة إذا أئن بهمزتين على الاستفهام، كل واحد على أصله في الهمزتين من كلمة، وهم على أصولهم وامدد لوى حافظ بلى. طبعا إذا أئن همزتين من كلمة مختلفتين في الحركة، الأولى مفتوحة والتانية مكسورة. إذن هيقرأ أهل سما نافع ابن كثير أبو عمرو بتسهيل الهمزة التانية، والباقين بتحقيق الهمزتين، وتسهيل أخرى همزتين بكلمة سما. وهيقرأ قالون وأبو عمرو بالإدخال قولا واحدا، وهيقرأ هشام عن ابن عامر بالإدخال وعدم الإدخال. ومدك قبل الفتح والكسر حجة بها لز، وقبل الكسر خلف له ولا. إذن هيقرأ قالون أإذا بهمزتين مع تسهيل الهمزة الثانية والإدخال، وإن بهمزة واحدة. وهيقرأ ورش أإذا بهمزتين مع تسهيل الهمزة الثانية دون إدخال، وإن بهمزة واحدة. وهيقرأ ابن كثير أإذا أئن بهمزتين مع تسهيل الهمزة الثانية دون إدخال. وهيقرأ أبو عمرو أإذا أئن بهمزتين مع تسهيل الهمزة الثانية والإدخال. وهيقرأ هشام عن ابن عامر إذا بهمزة واحدة على الإخبار، وأئن بهمزتين مع تحقيق الهمزتين والإدخال وعدم الإدخال. وهيقرأ ابن زكوان إذا بهمزة واحدة على الإخبار، وأئن بهمزتين مع تحقيق الهمزتين دون إدخال. وهيقرأ عاصم وحمزة أإذا أئن بهمزتين مع تحقيق الهمزتين دون إدخال. وهيقرأ الكسائي أإذا بهمزتين مع تحقيق الهمزتين دون إدخال، وإن بهمزة واحدة على الإخبار. فهيقرأ الأول قالون وإن تعجب فعجب بإظهار الباء عن الفاء، قولهم بسكون ميم الجمع، أإذا بتسهيل الهمزة الثانية مع الإدخال، إن بهمزة واحدة على الإخبار. وإن تعجب فعجب قولهم آهذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد. بعد قالون هيقرأ هشام إذا بهمزة واحدة، وأئن بهمزتين مع تحقيق الهمزتين والإدخال. فعجب قولهم إذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد. هشام تاني أئن بهمزتين مع تحقيق الهمزتين دون إدخال. فعجب قولهم إذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد. بعد هشام هيقرأ عاصم أإذا أئن بهمزتين مع تحقيق الهمزتين دون إدخال. فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد. بعد عاصم هيقرأ قالون بصلة ميم الجمع على نفس قراءته السابقة. وإن تعجب فعجب قولهم آهذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
على صلة ميم الجمع هيقرأ ابن كثير أإذا أئن بتسهيل الهمزة دون إدخال. فعجب قولهم أهذا كنا ترابا أهنا لفي خلق جديد. قالون تاني بصلة ميم الجمع مع مدها 4 حركات لأن بعدها همزة. فعجب قولهم آهذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد. بعد قالون هيقرأ ورش بإشباع الصلة في الميم لأن بعدها همزة، وإذا بهمزتين مع تسهيل الهمزة التانية دون إدخال، وإن بهمزة واحدة على الإخبار مع النقل. فعجب قولهم أهذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد. بعد ورش هيقرأ خلف عن حمزة أإذا أئن بهمزتين مع تحقيق الهمزتين دون إدخال مع السكت في المفصول في الموضعين. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. بعد خلف هيقرأ أبو عمرو وإن تعجب فعجب بإضغام الباء في الفاء، وإذا أئن بتسهيل الهمزة التانية مع الإدخال. وإن تعجب فعجب قولهم آهذا كنا ترابا آهنا لفي خلق جديد. بعد أبو عمرو هيقرأ خلاد عن حمزة وإن تعجب فعجب بالإضغام مع التحقيق في المفصول، وإذا أئن بهمزتين مع تحقيق الهمزتين دون إدخال. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. آخر واحد هيقرأ الكسائي وإن تعجب فعجب بالإضغام، وإذا بهمزتين مع تحقيق الهمزتين دون إدخال، وإن بهمزة واحدة. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد. أولئك المتصل 4 حركات للجميع ما عدا ورش وحمزة 6 حركات. ضرب بهم علامة وقف اللي هيوصل هيراعي إن فيها ميم الجمع. إذن هيقرأ الأول قالون بمد المتصل 4 حركات. أولئك الذين كفروا بربهم. ورش بإشباع المتصل. أولئك الذين كفروا بربهم. وأولئك المتصل 4 حركات للجميع ما عدا ورش وحمزة 6 حركات. الأغلال النقل لورش السكت الحمزة عدم السكت الخلات في الوجه الثاني. في أعناقهم المد المنفصل حركتين لابن كثير مع السوسي، حركتين و4 حركات لقالون مع الدوري عن أبي عمرو، 6 حركات لورش مع حمزة و4 حركات للباقين. أعناقهم عليها علامة وقف اللي هيوصل هيراعي إن فيها ميم الجمع. إذن هيقرأ الأول قالون بمد المتصل 4 حركات وقصر المنفصل. وأولئك الأغلال في أعناقهم. قالون بتوسط المنفصل. وأولئك الأغلال في أعناقهم. ورش بإشباع المتصل والمنفصل مع النقل. وأولئك الأغلال في أعناقهم. حمزة على إشباع المتصل والمنفصل بالسكت في ال. وأولئك الأغلال في أعناقهم. خلاد بعدم السكت في ال مع إشباع المتصل والمنفصل. وأولئك الأغلال في أعناقهم. وأولئك المتصل برضو 4 حركات للجميع مع ورش وحمزة 6 حركات. أصحاب النار الفتح والتقليل والإمالة وعندي عليها علامة وقف. إذن هيقرأ الأول قالون بمد المتصل 4 حركات. وأولئك أصحاب النار. أبو عمرو بإمالة الألف في لفظ النار. وأولئك أصحاب النير. ورش بإشباع المتصل والتقليل. وأولئك أصحاب النار. حمزة على إشباع المتصل بالفتح. وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. هم ميم الجمع بالصلة لقالون مع ابن كثير والسكون لقالون في الوجه الثاني مع الباقين. فيقرأ الأول قالون بسكون ميم الجمع. هم فيها خالدون. قالون بصلة ميم الجمع. هم فيها خالدون. آية 6.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات، علامة وقف على المثلات، من قبلهم المثلات بكسر الهاء وضم الميم وصلا للجميع ما عدا أبو عمرو بكسر الهاء والميم وصلا، حمزة والكسائي بضم الهاء والميم وصلا، ومن دون وصل ضمها قبل ساكن لكل وبعد الهاء كسر فتى العلى، مع الكسر قبل الهاء أو الياء ساكنا، وفي الوصل كسر الهاء بالضم شمللا. فيقرأ الأول قالون بكسر الهاء وضم الميم وصلا. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات، أبو عمرو بكسر الهاء والميم وصلا، وقد خلت من قبلهم المثلات، حمزة بضم الهاء والميم وصلا، وقد خلت من قبلهم المثلات. وإن ربك لذو مغفرة، ترقيق الراء الورش وحده، للناس بإمالة الألف للدور عن أبي عمرو، ظلمهم علامة وقف، اللي هيوصل هيراعي ميم الجمع. فيقرأ الأول قالون وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم، دوري البصري الدوري عن أبي عمرو بإمالة الألف في للناس. وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم، ورش بترقيق الراء. وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم، وإن ربك لشديد العقاب، ما فيش فيها حاجة فيقرأ قالون ويندرج الباقين. وإن ربك لشديد العقاب. آية 7 ويقول الذين كفروا لولا أنزل، المد المنفصل، 6 حركات الورش مع حمزة، 4 حركات وحركتين لقالون مع الدوري عن أبي عمرو، حركتين فقط لابن كثير مع السوسي، و4 حركات للباقين. عليه هاء الضمير بالصلة لابن كثير وحده. آية ثلاثة البدل لورش وكسر البدل للباقين. من ربه عليها علامة وقف على ربه، اللي هيوصل هيراعي إن في مد منفصل. فهيقرأ الأول قولون بكسر. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، ابن كثير بصلة هاء الضمير على كسر المنفصل. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قالون بتوسط المنفصل. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، ورش بإشباع المنفصل مع ثلاثة البدل. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر، إنما أنت المد المنفصل. فيقرأ الأول قالون بالكسر، إنما أنت منذر، قالون بتوسط المنفصل، إنما أنت منذر، ورش بإشباع المنفصل، إنما أنت منذر. ولكل قوم هاد، هيقرأ ابن كثير هادي بإثبات الياء وقفا، وهاد ووال قف وواق بيائه وباق دنا، والباقين بحذف الياء. فيقرأ الأول قالون ولكل قوم هاد، ابن كثير هادي بإثبات الياء وقفا، ولكل قوم هادي. آية 8 يعلم ما، الميم بعدها الميم إدغام مثلين كبير للسوسي مع مراعاة الغنة في الميم المشددة بعد الإدغام. أنثى الفتح والتقليل والإمالة. الأرحام النقل الورش، السكت الحمزة، عدم السكت الخلات في الوجه الثاني. فهيقرأ الأول قالون الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، ورش على الفتح في أنثى بالنقل، وما تغيض الأرحام وما تزداد، ورش تاني بالتقليل في أنثى مع النقل. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، دوري البصري على التقليل بعدم النقل في الأرحام، وما تغيض الأرحام وما تزداد، حمزة أنثى بالإمالة مع السكت في القلب.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. خلاد بعدم السكت على الإمالة. وما تغيض الأرحام وما تزداد. السوسي يعلم ما بالإدغام الكبير مع مراعاة الغنة وأنثى بالتقليل. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. وكل شيء اللين المهموز لورش بالتوسط والإشباع، شيء السكت الحمزة وعدم السكت الخلات في الوجه الثاني لمقدار الفتح والتقليل والإمالة. فهقرأ الأول قالون وكل شيء عنده بمقدار. أبو عمرو بالإمالة. وكل شيء عنده بمقدير. ورش شيء بالتوسط والتقليل في بمقدار. وكل شيء عنده بمقدار. ورش شيء بالإشباع مع التقليل. وكل شيء عنده بمقدار. حمزة بالسكت في شيء والفتح. وكل شيء عنده بمقدار. آية 9. عالم الغيب والشهادة الكبير، ترقيق الراء لورش وحده. المتعال هيقرأ ابن كثير بإثبات الياء وصلا ووقفا والباقين بالحذف. فهيقرأ الأول قالون عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. ابن كثير بإثبات الياء وقفا. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعالي. ورش بترقيق الراء والمتعال بحذف الياء وقفا. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا وارزقنا اللهم الإخلاص والقبول. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.